عليكم يا جماعه، عندي رساله بس لعيبه النادي الاهلي اللي هتلعب الماتش يوم 29. طول عمر جمهور النادي الاهلي في ظهركم، وطول عمره هو الداعم الاساسي واللعيب رقم واحد، والكلام ده كله احنا عارفينه. بس الفئه اللي بتحضر دلوقتي من الجمهور او اللي هتحضر الماتش ده او اللي تقريبا هتكمل السنه محتاجه دعم اللعيبه. هتقول ازاي؟ ما الجمهور هو اللي بيدعم اللعيبه؟ لا، اللعيبه دي محتاجه تدعم الجمهور ده. اتفضل يا ابو تاليا. ما محتاجه ان هي تدعم الجمهور دوت يا جماعه. ليه بقى؟ لان الجمهور ده لسه شباب صغير، لسه مش عارف الدنيا ماشيه ازاي. فانتوا نزلتوا الملعب كده اول 5 دقايق ولا حاجه، حطيتوا لنا جون ولا بتاع، الدنيا هتفتح معانا وكله هيشجع وكله. فرجاء يعني هنقول جمهور الزمالك الناحيه الثانيه كده كده دي عيال معروفه وعارفه عدتها وعارفه شغلتها وعارفه تشتغل ازاي. انما الجمهور الاهلي اللي هيحضر الماتش ده محتاج دعم اللعيبه، محتاج ان انتوا تلعبوا عشان هم يعرفوا يشجعوا. فرجاء من لعيبه النادي الاهلي بالله عليكم هاتوا لنا جون بدري والعبوا كوره، بالله عليكم العبوا كوره عشان خاطرنا. عشان طول انا بنشجع كوره من امتى؟ من 2002، من ساعه ما الزمالك ما خدش افريقيا. سبحان الله، يعني دي حاجه بتاعت ربنا. حضرت اجيال كتير وحضرت ناس كتير. فرجاء يا جماعه بالله عليكم تلعبوا كوره عشان الجمهور ده فعلا المره دي جمهور الاهلي هو اللي محتاج دعم اللعيبه، مش اللعيبه محتاجه دعم الجمهور. لا، انتوا لعيبه كلكم دوليين وكلكم لعيبه كبار. رجاء العبوا كوره، العب كوره، دوس على الوش. الماتش ده مفيهوش معلش.